طيب مبدئيا كده ده مش اعلان ولا اي حاجه، انا بس حابب اعرفكم على مكان محندق كده مستخبي في مصر الجديده اسمه فورنيلو، وده واحد من احلى الاماكن اللي بتعمل باستا ورومان بيتزا بكواليتي عالي وسعر حلو مش غالي. فحبيت ابدا في الاول باجمد حاجه عندهم في المنيو، فطلبت بيتزا فورنيلو، ودي بيتزا بيكون عليها بيبروني وقطع ستيك فوقيهم مشروم وموتزاريلا. الريحه يا جدعان خطيره بجد، انتوا مش متخيلين هي كانت حلوه ازاي. من اول الصلصه اللي في البيتزا والبيبروني والعجينه والموتزاريلا، كل حاجه في البيتزا كانت حلوه قوي، وده بصراحه حمسني ان اجرب كذا بيتزا تاني. فطلبت بيتزا نص تشيكن رانش ونص فورماج. هبتدي الاول بالتشيكن رانش، واللي بامانه ما كنتش متخيل انها هتكون بالحلاوه والجمال ده كله. لا احلى كمان من الفراخ والعجينه صوص الرانش اللي هو شغال بيه. كمان البيتزا فورماج دي كانت حلوه قوي، بس ميكس الجبن اللي فيها بصراحه كان محدقها سنه، وحسيتها مش ذوقي قوي. بس الناس اللي بتحب الجبن وبتحب الحاجات الحادقه دي هتعجبهم قوي. وبرغم اني مش من عشاق التونه خالص، بس الشيف هاني صاحب المكان رشح لي البيتزا اللي بالتونه دي، وقال لي كده بالنص بعد ما تدوقها هتغير وجهه نظرك عن التونه وهتيجي تطلبها مني تاني كل مره. الصراحه هو كان عنده حق، انا فعلا اول مره اجرب بيتزا تونه حلوه كده، مش سهل برضو الشيف هاني ده. اما بقى عشاق الباستا فاحب اقول لهم انه بيعمل باستا بالجمبري وهميه بمعنى الكلمه. بص الشبت، شايف الشبت داخل في المكرونايه ازاي؟ الشبت ده يا جدعان مودي الموضوع في حته ثانيه خالص. وبالنسبه لي المكان ده يعتبر واحد من اهم الاكتشافات اللي ما ينفعش تفوتوها ابدا في مصر الجديده، ومكانه بالظبط في 7 شارع النويري اللي متفرع من شارع المقريزي جنب كليه التربيه. جربوه عشان بجد بعد ما تدوقوا الاكل بتاعه هتدعوا لي. استنوا في الفيديوهات اللي جايه اماكن تانية حلوه كتير.